بسم الله الرحمن الرحيم. جالنا سؤال كويس جدا بيقول: أنا شخصية قوية لكن في بعض المواقف لا أقدم رد الفعل المناسب. هنا كويس إن صاحب الشخصية القوية ديت بيعمل تقييم لنفسه باستمرار، وبيشوف إذا كان هو فعلا بيطبق الأشياء وضع أساسها في شخصيته في المواقف الواقعية الطبيعية اللي بتحتاج رد فعل إيجابي سريع. فالشخصية الإيجابية يتوقع من نفسه إن هو يجاوب أو يكون له رد فعل في كل موقف جيد ومناسب للموقف اللي تعرض له. طبعا كل المواقف مش زي بعضها، في مواقف بتكون بسيطة وبيقدر يحس إن هو مسيطر على الموقف، عامل رد إيجابي، لكن أحيانا بيلاحظ هو إنه ما عملش المفروض كان يتعمل. فبعد ما يغادر مكان الموقف اللي حصل يقعد مثلا هادي في البيت او في المكتب بتاعه، بيفكر تاني في الموقف اللي حصل امبارح او النهارده من شويه، ويلاقي ان هو كان ضعيف وكان مفروض يعمل حاجه تانية غير التصرف اللي هو عمله. يعني باختصار، صاحب الشخصيه القويه احيانا بيتعرض لمواقف يرى فيها نفسه في موقف ضعف حسب اللي هو كان يأمله من نفسه ان هو كان المفروض يتصرف بطريقه مختلفه عن الطريقة اللي اتصرف بيها. فأولا هنا في شيء إيجابي جيد حصل، إن صاحب الشخصية القوية بيقيم نفسه باستمرار، مش متوهم إن هو صاحب شخصية قوية وخلاص وينسى الموضوع وتمر الأمور عليه بدون ما يقيمها. لا، هو بيحاول يقيم تصرفاته في مختلف المواقف. فوجه الخصوص في هنا مثلا قال إن أنا شفت إن أنا لازم أتصرف بطريقة أخرى في موقف معين مريت بيه، لكن الإجابة ديت جات لي متأخرة، مش بتيجي بسرعة تلقائية في نفس الموقف وفي الوقت المناسب إن هو يكون له رد فعل جيد. أولا أهنئ صاحب هذه الشخصية القوية على الملاحظة الواضحة وأمانته مع نفسه، إن هو وضح إن هو غير راضي عن رد فعله في هذا الموقف. ده شيء يستحق التقييم الجيد أو الإشادة به. فأنا أهني صاحب هذه الشخصية على أنه قدر يصيغ السؤال بهذه الطريقة. طبعا صياغة السؤال بهذه الكلمات الغرض منه أنه هو عايز إجابة تحسن من ردود أفعاله في المواقف اللي جاية اللي شبه كده. أنا أبشر صاحب الشخصية القوية أنه هو على الطريق إلى أنه في المستقبل القريب سوف يتصرف بطريقة أكثر إيجابية وأكثر قوة من المرة السابقة. يعني كونك أن أنت تجيب موقف معين تصرفت بيه بطريقة غير قوية، معناه أن أنت عندك الرغبة أن أنت في المرة القادمة عايز تؤدي أداء أفضل إذا تكرر الموقف زي ما هو بالظبط. طيب لو تغير، على فكرة التغير مش هيكون يعني تغير كبير جدا، المواقف بتتشابه وبتتكرر، وحتى إذا كان موقف جديد فعلا ما مرش قبل كده، المواقف اللي قبل كده وطريقة مناقشتها وطريقة تقييمها زي ما هو قيم نفسه هنا إن هو ما كانش راضي عن نفسه في هذا الموقف، فإحنا بنقول إن هو لازم يعيد هذا الموقف في ذهنه مرة أخرى. يعني مش عشان إن الموقف انتهى ومر يعني التفكير فيه هيكون سلبي، لا بالعكس، التفكير في الموقف اللي مر والإنسان شاف نفسه فيه إن هو ما كانش الرد المناسب مثلا، أو إن في ردود أفعال تانية كان مفروض يتخذها ظهرت له فيما بعد، كويس جدا، مفروض يكتب هذه الردود في ورقة مثلا 1 2 3 أكتر من طريقة كان ممكن يرد بيها رد أكثر إيجابية في هذا الموقف. وبعد ما يكتبهم يبتدي يدرسهم ويبص ويشوف إيه الأنسب لنفسه لشخصيته ويتبناه، بحيث يعني نظريا إذا تكرر الموقف أنا هرد بالطريقة نمرة 3 مثلا، ويبتدي يستحضر الموقف مرة أخرى ويبتدي يشوف نفسه إزاي هيأدي الأداء المناسب وهيرد الرد المناسب، ويحاول يكرر هذه العملية أكثر من مرة. يعني وهو هادي الأعصاب جدا، يعني على يوم يومين خلال الأسبوع مرتين يرجع يبص على الأشياء اللي كتبها. أنا بركز جدا على أن الإنسان لازم يكتب المواقف ديت، لأن بالكتابة يسهل تحديد المشكلة وهيسهل
معرفة الموقف بالظبط، وهيسهل معرفة الإجابات المختلفة أو الردود المختلفة اللي كان ممكن تتناسب مع هذا الموقف. فده بيدينا فرصة إن إحنا في المستقبل كأن الإنسان بيذاكر مادة، والمادة دي كيف ترد رد مناسب في مختلف الظروف أو مختلف المواقف، كأنها مادة دراسية لكن ملهاش كتاب تتذاكر منه. فالإنسان هو اللي هيألف الكتاب بتاعه. هيألفه إزاي؟ غالبا من مواقف حقيقية تعرض ليها، وحتى إن كانت المواقف مواقف خيالية، يعني يتخيل نفسه، مش لازم يكون كله خيال 100%. ممكن يلاحظ أشخاص آخرين تعرضوا لمواقف معينة وتصرفوا بطريقة ما، ممكن الطريقة دي يكون هو موافق عليها، يعني عجباه، فياخدها كأنها أشياء يجب أن تدرس، وإن هو يضع نفسه في نفس موقف الشخص اللي جاوب إجابة، كأنه يتقمص الشخصية ويتقمص الموقف ويجاوب هذه الإجابة التي ارتاح إليها. ممكن يحط نفسه في موقف شخص آخر كان في موقف ما، ورد فعله تجاه هذا الموقف كان رد سيء، فيبتدي هو يضع نفسه مكان هذا الشخص الآخر، ويضع حلول أو يضع ردود أفعال مناسبة وأكثر إيجابية من اللي عمله الشخص اللي تصرف بطريقة غير إيجابية. إما أن يكون الموقف خيالي تماما هو بيفترضه أو بيتوقع أنه ممكن يتعرض له في المستقبل، أو موقف شخص آخر كان إيجابي جدا وكان ممتاز، يبتدي يذاكره ويضع نفسه فيه ويتكلم بصفته الشخصية في هذا الموقف. كلها مذاكرة، يعني تشغيل الذهن في مواقف زي اللي بيشوفه، أو موقف سلبي شاف شخص آخر تصرف بسلبية ويبتدي يغير ويحط البدائل الإيجابية اللي هو شايفها. هنا يكون الإنسان على طريق مضمون إن هو في نهاية هذا الطريق، لأنه بيبحث عن إجابات وبيقيم نفسه وبيقيم أداء الآخرين. عملية التقييم دي بتسيب رواسب في العقل، مش بس بتعدي وبتنتهي وبتتنسى أبدا، بتكون موجودة في العقل، يعني بس في مكان في الذاكرة البعيدة، وبيمكن استدعائها في المستقبل. بتتم بطريقة يعني غير واضحة، لكن ده اللي احنا شفناه، ان هو كل ما تنتبه لكل موقف وتشوف ايه اللي حصل فيه سواء ليك او من غيرك، وبعدين لازم تنتهي الى انسب الحلول، وبعدين بتسيبه في عقلك الباطن او الذاكرة البعيدة، بس بتحطه بطريقة منظمة. بتشوف ان دي انسب الطرق لمعالجة هذا الموقف. بتيجي في المستقبل بتقدر تسترجعها لما تتحط في الموقف دوت، لان عندك رصيد. اي نعم الرصيد مش واضح او انت سبته في الذاكرة ومش اخد بالك منه، لكن بين الحين والاخر ممكن تذاكر هذه المادة زي ما قلنا كأنها مادة دراسية وتراجعها من وقت للتاني. كل ما ترجعها أكتر وتحط نفسك في هذه المواقف وتتصرف التصرف الإيجابي المناسب لكل موقف من هذه المواقف، هيكون أدائك بالتأكيد في المستقبل مهما كانت الظروف ومهما تغيرت المواقف. حتى إذا فرضنا أن في مواقف جديدة 100%، برضو الخبرة اللي أنت سعيت ليها وركزت فيها ودرستها دراسة جيدة هتساعدك في المواقف اللي هيجي في المستقبل. مش هتكون كأنك واحد لسه ما فكرش خالص أو ما توقعش من نفسه إن هو يتصرف تصرف إيجابي في مختلف المواقف. يعني الشخص اللي ما درسش خالص المواقف ديت ما ركزش فيها هيكون أقل كفاءة من الشخص اللي درسها وقضى وقت فهمها ومعرفة الأنسب لكل موقف. في موقف ممتاز جدا من شيخ الأزهر مثلا، عندما عرض عليه بعض الأشخاص فكرة إن الحق متغير، فشيخ الأزهر جاوب إجابة ممتازة جدا. أنا الإجابة دي فضلت أذاكرها كأنها مذاكرة، شيء يحتاج إلى مذاكرة ومدارسة وإعادة تكرار، وشفت الكلام المنطقي إزاي بيرد على هذه الفكرة. لأن الحق بمنتهى البساطة واحد لا يمكن يتغير. لازم نتأكد من الفكرة، لأن في ناس تانيين بيحاولوا يروجوا الفكرة إن الحق متغير ومتعدد. لا، الحق واحد، لكن إدراك الحق هو اللي قد يتغير. شيء واحد بس هو اللي يمثل الحقيقة، أما إدراك الحقيقة يتغير من شخص لآخر، ده المفهوم.
لكن ما ينفعش أبدا إن أي حد يقول إن الحقيقة ذاتها متغيرة. نسمح إن كل شخص يتكلم في موضوع معين بطريقة مختلفة، وإلا في الحالة دي مفيش منطق، مفيش أساس، مفيش مبادئ. بما إن هنا في منطق وفي مبادئ وفي أسس للتفكير، يبقى ما ينفعش إن احنا نستخدم كل هذه الأدوات وبعد نرجع نقول إن الحق أو الحقيقة متغيرة. طب إيه فايدة الأدوات؟ إمتى هنتفق؟ فهنا باب كبير جدا لتمييع الثوابت اللي احنا آمنا بيها أو اعتقدنا فيها أو انتهينا من دراستها. خطر جدا النقطة دي، خطر من ناحية الناس اللي هم بيروجوا ليها، والخطر قائم برضو على الناس اللي بيسمعوها. ولكن في إجابة شيخ الأزهر كان رد ممتاز جدا جدا. زي ما بقول، لما تشوف حاجة زي كده إن إنسان رد مناسب على قضية خاطئة، حاول تدرس هذه الأمور. كل الأمور دي بتتجمع وبتترسب في رأس الإنسان. لذلك الإنسان اللي بيفكر زي صاحب هذا السؤال ده يبشر بخير كبير جدا، طالما بتفكر في المواقف بطرق مختلفة وبتحاول تطلع منها، سواء ليك سواء لغيرك، بإجابة جيدة، تدرسها دراسة جادة. تأكد إنك هتتطور تطورات كبيرة جدا جدا في المستقبل، وهتقدر توصل للحقيقة، وهتقدر توصل للإيجابية والرد المناسب حسب تغير المواقف. وإن شاء الله كل ما حد هيكتب سؤال جديد هنحاول نرد عليه. لكن أنا أفضل إن الأسئلة تكون موجودة في community page، لكن مفيش مانع برضو إن في نفس الموضوع في نفس الفيديو دوت إذا حطيت بعض التعليقات تحت أسئلة جديدة أنا هنتبه ليها وهرد عليها إن شاء الله. وكمان أسفل الفيديو هحط بعض النماذج للإجابات الجيدة، وإن هي ممكن تحفز الإنسان على إنه يفكر بنفس الطريقة ويحاول يجاوب إجابات ويتصرف تصرفات أفضل وأكثر إيجابية في المستقبل. شكرا جزيلا، وإلى لقاء آخر بإذن الله.